السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ثاني وصلني هذا ال colis من la Chine، الله اعلم الله اعلم. crayon تاع الممحاة eraser، راكم تشوفوا هنايا eraser. حبيت نديرو unboxing معكم، نشوفوا واش فيه الداخل. Voilà، نوريكم crayon جاي شغل porte-monnaie، جاي شغل porte-monnaie. ب la gomme تاعو فيه زوج، هو راكم تشوفو هاديك la gomme تاعو هنايا، la gomme تجي صغيرة كيما ال crayon. Voilà، هاوليكم كيما هكا راكو تقومي. La gomme مليحة بزاف بزاف خوتي، هذه نوصيكم عليها تعاونكم في les portraits و les détails صغار.